يعني حتى الشمس معاديتنا بالعراق. يا الله وين نروح؟ وين نطي وجهنا؟ لا نقدر نشتغل، لا نقدر ننام، لا نقدر ناكل. شنو هذا؟ منو مشغل السخان؟ شو الماي يبخر؟ معقول هذا ماي التانكي؟ خل اجيب له ثلج. شنو السالفة؟ لأن صار لهن اسبوع بالثلاجة وما جامدات. بعد شو وقت يجمدن بالشتاء؟ عم خو قلوا لنا موتوا اذا على هذا الحار، لا كهرباء ولا ماي بارد. خلي اروح الحيا وياخذني للشاط احسن ما اتخبل هنا. حياوي شنو الحل؟ راح نموت من الحر. انت مو نفسك تقول الصيف احلى من الشتاء؟ عمي يا صيف، اريد الشتاء، ملينا. صدق طاهر، انت مو قلت راح انام، شو ما نمت؟ شنام؟ المروحة تذب سموم علي وفوقها الكهرباء طفت. هاي سالفة الكهرباء شو وقت نخلص منها؟ حياوي شو تقول نسافر انا وياك؟ هاي هي، بس نرجع من الشط نسافر. لا والله صدق شو تقول؟ هو احنا ربع ما عندنا، وين نسافر؟ زين خل نروح للبصرة، يقول الكهرباء ما تطفى هناك. طاهر خلينا هنا، هو بقى بس شهر الثامن وتخلص. يا ثامن؟ والله هاي السنة حتى بالواحد اكو حر. لا تخاف، راح يجي الشتاء والشغل صوبة. انا اشغل بعد الصوبة على هذا الحر؟ والله لو اجمل ما اشغلها. هاي وصلنا للشط، خلينا ننزل علي. اويلي هاي البرودة الزينة. قلت لك من البداية خلينا نسبح بالشط، ما تقبل. انا ما اجي على مود بعيد علينا. صح بعيد، بس السبحة هنا تسوى. صدق هنا السبحة تسوى، احسن من المسابح اللي بدخولية. لا شنو هاي المسابح؟ الف واحد يسبح بيها وحتى مو نظيفة. صدق والله، حتى البول بيها اكثر من الماي. حياوي بعد يومين نجي هنا نسبح. طاهر خلنا ناخذ فرة بهذا البلم. لا يا معود، لا يجي راعية ويشوفنا والنوب يتعارك ويانا. ما نتأخر، بسرعة نرجع. حياوي مو حلالنا، ما يصير ناخذه. زين خلينا نغطانا وياك ونشوف من اكثر واحد عنده نفس. غير انا رقب النفس. يلا غط. ها حياوي ايش بيها وقفت؟ والله ما ادري ايش بيها. خاف خلصت بنزين. لا بيها بنزين هواي، بس ما جاي تشتغل. هسه وقتها توقف، حتى انحمسنا حمس من الشمس. يجوز هاي من الحر عطلت. بالله شغل بلكي تشتغل. شغل حتى الباتر قعد. زين والحل شنو؟ الشمس حمستنا حمس. بعد ما تشتغل خابر شعلان، خل يجيب ستوته ونشيلها.